شدوا بعضكم يا أهل فلسطين، شدوا بعضكم. ايدينا واحدة يا ستي والله ايدينا واحدة. ما ودعتكم رحلة فلسطين، ما ودعتكم. ما بنسى أرضي في قلبي والله ما بنسى أرضي. عوارك سيني لشت بالحبر، عوارك سيني. بكتب بدمي حبك يا بلادي، بكتب بدمي. يا فلسطيني علي زرعك يا فلسطيني. لا تنهمي راسك بالعالي، لا تنهمي. يمكن مش بإيدك إنك ترفع الظلم عن أهل غزة، لكن بإيدك إنك تقاطع كل البراندات اللي أرباحها بتروح لإسرائيل، وبدليل إن لما في ناس قطعتها الأسهم بتاعتها نزلت. ما تشاركش بثمن رخصتهم.